دلوقتي عرفت قيمتي، عرفت قيمتي. ايوه انا البصل، انا اللي ما كنتش بتطيق ريحتي في البيت، انا اللي كنت تقرف لما كنت تلاقيني في صلصة المكرونة، انا اللي لما كنت تحب تقلل من قيمة حد تقول عليه ده ما يسواش بصلة. اهو انت اللي ما تسواش تمني دلوقتي، انا اللي كنت بتبكي بالدموع لما تقطعني بالسكينة، فاكر؟ دلوقتي بتبكي بالدموع وانت بتشوف سعري ومش عارف تشتريني. انا اللي كنت بتتنمر على ريحتي وتقول يا داخل بين البصلة وقشرتها مينوبك الا ولا بلاش. ايوه انا اللي كنت تتضايق لما الراجل يلف بالميكروفون ويزعق ويقول التلاتة بعشرة يا باسل، وتزعق له عشان مش عارف تنام من صوته. اديك مش عارف تنام من الجوع بسببي. انا اللي لما كنت يغمى عليك يفوقوك بفحل بصل، انت دلوقتي اللي فحل ومش عارف تشتري البصل. دلوقتي يغمى عليك لو شفت مراتك او اختك بتقرب ناحيتي وداخله تاخد واحده تطبخ بيها، كان زمان وجابر يا حبيبي.